مرحبا، كيفكن؟ شو الأخبار؟ طمنوني عنكن، بالله عليكن طمنوني عنكن. يعني طمني عنك من شان الله، من شان الله طمني عنك. يعني شو في، شو ما في، شو صاير معكن؟ كلكن بخير؟ يعني إذا كلكن بخير انزلوا اكتبوا لي في التعليقات، بنبسط لما بتكونوا بخير. واليوم الشامي نزل أغنية بعنوان كيفو. وين بعتي قلبي وليه نسيتي كل شي يا مالو، قالوا قالوا ضاع وبالدين وش حالي خدت انا غرامة، رميتني للعداية ما حكيت عن غرامة، لا يا ماما وليه. والأغنية صار لها 15 ساعة نازلة عليها مليون مشاهدة، فايت ترند. الشامي انت شو مشكلتك مع الترند؟ كامش عليه كمشة، شو مساوي لك الترند؟ كل غنية بتطلع ترند، يعني في مشكلة انت والترند؟ عاملين مشاكل مع بعض، ماسك عليه كمشة، عدي علينا شوي، خف شوي لنعرف نحن كيف نتصرف. بس الأغنية كيفو، الصورة المصغرة كتير حلوة، فخلينا نفوت ونشوف الشامي شو عامل في هاي الأغنية وشو مأبدعنا في كيفو. مع العلم يعني الشامي بكل أغانيه بيكون بيتخطى مستوى هيدي، نحن بنكون شيء منتظرين شيء هيك كويس منه، بيكون هو تخطى هاي المرحلة. يعني بزتلنا غنية وخلص، انت بيكتب، هو بيكتب كلماته من عالم المريخ، بيروح عالم المريخ بيجيب كلماته، يعني الكلمات ما بتلاقي حد كاتب منها. الشامي في سر كمان كامش شي على القلم لحتى عم تكتب هيك كلمات. خلينا نفوت ونشوف الشامي شو عامل، نشوف شو مأبدعنا هاي المرة. خلينا نبلش، let's go. سماعات وحركات كيفو. سيارات حركات شامي. شو ما بدها زعل والله مغير علي. رجع عيد شوي، ما بدها زعل والله مغير علي. لا لك شو هاد؟ شامي شامي شامي، صبر صبر صبر، نستوعب الكلمات شوي شوي، صبر صبر صبر. يعني عن جد كل مرة بزت أغنية بتطلع أحلى من اللي قبلها، وخليني استوعب شوي. رجعت لي شوي. والله زعل، شكلك مغير علي. هي منا سأل، حاسس في حدا غيري، حاسس في حدا غيري. عغروب الشمس انطرت، عغروب الشمس انطرتك، كنت تحبي لاخترتك، كنت تحبي لاخترتك، تجيتي لا ما جبرتك لما وقعت، لا تجي تقيلي لي ما جبرتك لما وقعتي، منيح اخترتك، منيح اخترتك. خلص خلص، قفل كلمات، قفل سجل الكلمات، خلص اختار لك level تاني، العاب عليه، سوي اغاني عليه، خلص قفل ال level. كيفو عم اسمع عنه نزع ستيلو. ستيلو ممكن يكون قصده ال style، ستيلو ما شو هي ستيلو؟ ممكن يكون قصده ال style، يعني نزع ستيلو. يعني خلينا نستوعب انه ال track القوس، انت اسمع ال track والقوس، اسمع الغنية والقوس، بس ما بترقص، يعني مو بإيدك، تطوعيا بترقص. الغنية بتاخدك على كوكب تاني للرقص مشان تهز وتخلع. يعني اللي بحب يهز ويخلع يتسمع هيك أغاني. خلينا قوليله انك من بعد. بعدي انا رحتيله. خلص خلص، خلينا نتفهم شغلة، انه قوليله من بعدي انا رحتيله، يعني قوليله انك انت كنتي مرتبطة معي، انك كنتي حابة شخص غير، حابة شخص قبل ما تحبيه. اوه خلص خلص خلص، صار بدنا بطاقة سيم كرت ذاكرة لحتى نرجع نستوعب من اول وجديد كلمات الشامي. خلينا نكفي. مش لايقة عليه ولا لايقة لغيره، مش لايقة عليه ولا لايقة لغيره، يعني انت مانك ظابطة غير للشامي. استرجي بعدي عن الشامي، استرجي، انت مانك لابقة غير للشامي. طلعي طلعي البني ادم والله مبدع، مبدع فنان يا اخي. هاي الفنانية هيك بدها فنانين، لا الفنان ايه هيك بدها فنانين يا اخي، يا اخي. يعني مش لابقة عليه ولا لابقة لغيره، يعني لو الك لو الك، يعني لانك الو ولانك لغيره، انت الي خلص، سيطر عليكي، كبر عليكي 3 تكبيرات. خلينا نكفي. بتشوفي عيوني لما تبصيله، بتشوفي عيوني لما تبصيله. يا اخي والله ماني حابب اوقف الغنية، بس يعني فيها كلمات بتجبرك توقف الغنية. بتشوفي عيوني لما تبصيله، يعني حالف لها يمين والله وين ما بتروحي لتضل ملاحقك. يعني بتحبي غيري بتخدي هي عيوني بوشه، عيوني بوشه، خلص بتصيري بتشوفي عيوني، بتصيري بتشوفي عيوني. بدك تتمني الموت وما تشوفيني، بدك تتمني الموت مشان ما تشوفيني، بس رح تضلي تشوفيني. شو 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 غايتك انت لوين توصل؟ غايتك لوين توصل بالكلمات؟ تجيب كلمات من عزم ولا تجيب كلمات من على القمر؟ من وين بدك تجيب كلمات؟ بكفينا عم تجيبهم من المريخ. خلص هدي علينا الصبر شوي. امبارحة لسه لحتى قدرنا نتفهم جيناك من كتر ما أنا حلوة، وبعدها مدري شو نزل جميل جمال الكون. وهلا هي عدي علينا كيفه. خلص نحن تسألنا كيفنا، نحن ضعنا ضعنا. خلينا نركز شوي، نصحصح، نعرف انت شو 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 لشو ناوي. خلينا الشامي. هذول المشاركين بكل الأعمال. خلاص خلاص فجر الشامي، خلاص فجر الشامي، فجر الشامي. عم اقول لك ما عاد في، يعني ما ضل كلمات في كوكبنا هاد، ما ضل كلمات في كوكبنا هاد. يعني شو بدي احكي لك على ال lyrics؟ شو بدي احكي لك على ال lyrics يا زلمة؟ الشامي خلص خلص. بدك ابعث لي رسالة، بطلع على القمر بجيب لك كلمات. ما ضل كلمات في كوكبنا يا زلمة. انت شلون، وين بتكتب كلماتك؟ شلون بتكتبون؟ خزان احزان، حب وحنان. جماعة الشامي انزلوا حلقوا في التعليقات حب وحنان، مو مشاني، مشان الشامي. ها ايوه، عين عمك، شوف مشان الشامي مو مشاني. انزلوا اكتبوا حب وحنان. واذا عم تشوفني انت، يعني انت ايوه ليك شايفك، تعا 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 تعا، مستمتع بالفيديو، مبسوط، وحاطط فنجان شاي وفنجان قهوة وعم تشرب وبتضحك، وانك مانك مشترك في القناة. بكرة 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 بخلي الشامي يبطل ينزل ولا غنية، عين عمك. لا تشوفني هيك، ايوه زيد اشترك الله يرضى عليك، مشان نتفق ننبسط انا وياك. انا عم متعب وانت مبسوط ومانك مشترك، شلون زبطت معك؟ جسمك وين؟ جسمك وين؟ اصبعة ايدك وين؟ كبوس كبسة ما بتتكهرب على فكرة، ها جربتها من قبلك ما تكهربت. خلينا نرجع للشامي يا عمي. الشامي خلص، انت ختمت المراحل، انت هلا اجى وقت انك تعتزل، انك تبطل الغنى، لاني ختمت المراحل. خلي دور لغيرك، غيرك عم يتعب وما عم يوصل للشي اللي انت وصلته، للنتيجة. خلص ضربت ترند، شو ماسك على الترند؟ شو مساوي لك الترند يا اخي؟ يعني خلي الغنية 3 ايام، بعد 3 ايام تضرب ترند، مو من اول 15 ساعة تضرب ترند. انت تفوقت على مايكل جاكسون، انت تفوقت على توباك، انت ما ضل حدي، انت لازم يسموك تريباك، 3 ب1 تريباك، خلص هذا اسمه. يعني الفيديو كليب يا اخي، الفيديو كليب مركب على الغنية تركيب تركيب، بتحس الفيديو كليب والغنية هيك ملزوقين ببعض، يعني مثل جيناك وهدول الاغاني. okay شوي مختلف بس، ولكن ال lyrics مطبق على الكلمات تطبيق مركب تركيب هيك، خلص نزيل. هو لازم يكون مركب، ولكن هذا نزيل خلص. وكيفو عم اسمع عنه نزع ستيلو وخرب برستيجو وعم يطلع في الشارع مثل المجنون ويعيط ولو. حلوة هي. خلص بدي يصير اكتب كلمات، خلص جيبوا لي ورقة وقلم، بدي اطلع ابرك على القمر واكتب كلمات. الشامي حب وحنان، I love you. يعني نحن فخورين فيك ونحن بنشجعك كتير كتير، والله كفو. يعني الغنية لحالها بتشرح لك مستوى الشامي لوين وصل. وكترنا كتير بالكلام، بشوفكم بالفيديو الجاي. واذا انت اول مرة عم تشوفني انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس مشان يوصلك كل شي فيديو جديد انا بنزله، مشان تصير تتابعني لحظة بلحظة. بحبك، انزل اشترك يلا، ايش عم تستنى؟ ايش في وراك لحتى ما تنزل تشترك؟ يعني في شي مانعك؟ انزل اشترك مشان ما اطلع لك بالشاشة. انزل خلص عيب عليك، انزل اشترك. هي عم زبط لك الكاميرا وعم زبط لك المايك وعم زبط لك التصوير، شو بدك زبط لك اكتر؟ انزل اشترك. ولهون بيكون وصلنا نهاية الفيديو، بتمنى عجبكم الفيديو واستمتعتوا، وبشوفكم بالفيديو الجاي، ومع السلامة.